أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك. وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وما يضلون إلا أنفسهم يضرونك من شيء. وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم. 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 وكان فضل الله عليك عظيما. وكان فضل الله عليك عظيما. عليك عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. दोबारा शुरू से पढ़िए। कैसे बेटा ही तो दे दे। एक आयत और भी पढ़नी है जी दे दे। ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم. ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم.
وساءت مصيرا وساءت وساءت مصيرا وساءت مصيرا दोबारा शुरू से पढ़िए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما وكان فضل الله عليك عظيما لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصليه جهنم ونصله جهنم وساءت مصيرا وساءت مصيرا